الله سبحانه وتعالى حي ونحن أحياء، والله يكلمنا نحن، أي أنني أريد قراءة هذا النص بعيون العصر، لا بعيون القرن العاشر، ولا أريد عيون القرن. عندما يذكر الله وحده، عندما يذكر الله وحده يقول الزواج علاقة إيجاب وقبول تعتمد على الرضا العقلي وفهم ما هو الزواج. أي طفلة بتزوج في السن ده ينزع منه الموافقة، لأن هي مش عارفة هي بتوافق على إيه ولا اللي أكبر منها وافقوا على إيه. فده اسمه في القانون بقى الاغتصاب اسمه إيه؟ مواقعة أنثى بغير رضاها. صحيح. هي كده مش راضية لأنها ما تعرفش حاجة أصلا. صحيح. فده اغتصاب مش زواج. نشأت في بيت يحب العلم ويعني يشجع على القراءة، فقد كان والدي حسين كبة دائما يحببنا في اللغة العربية ويعتبرها هي الهوية، ولذلك نشأت وأنا عاشقة للغة العربية وأحبها جدا جدا. وكذلك عمتي زهرة كبة كانت تقرأ الكثير من الكتب، فأنا كنت أتسلل إلى غرفتها وأخذ الكتاب أقرأ به ثم أعيده دون أن تشعر. ولم أصل إلى سن المراهقة إلا وقد أنهيت الكثير من تلك الكتب. وطبعا هذا فتح ذهني وجعلني أحب أتساءل وأحب أن أعرف الأجوبة كثيرا، وكان يعني البيت يشجعني على ذلك. أخذتني الحياة من أمومة وعمل، فقد قضيت في التعليم 26 سنة ما بين تعليم وإدارة وأمانة مكتبة. وبعد ذلك بدأ الأولاد يعني بناتي وابني بالزواج واحدا بعد الآخر، وبدأت العصافير تطير من العش الكبير وتفتح عشاشها الخاصة، وأصبح عندي فراغ كبير. اتجهت إلى قراءة القرآن، كنت أختمه في كل شهر مرة، ولكني كنت دائما أتساءل عند قراءتي للقرآن. كانت تخطر على بالي أسئلة كثيرة وكنت لا أجرؤ على السؤال، لأن علمونا أن القرآن لا يجوز أن نتساءل فيه. في هذه الأثناء وقع في يدي كتاب حقيقة غير مجرى حياتي. كتاب كان ممنوعاً في العراق، وقد جاءني مغلف بالأوراق الجرائد، وطلبوا مني أن أقرأه بسرعة في خلال 3 أيام ليعيدوه إلى أهله. فبدأت أقرأ وواصلت الليل بالنهار، وكنت كل ما أقرأ فقرة يعني أشعر بفرحة كبيرة، لأن هذا السؤال هو كان في بالي وكنت أريد له الجواب، فكنت أحصل على الجواب من هذا الكتاب. هذا الكتاب هو الكتاب والقرآن للمفكر السوري محمد شحرور، الدكتور محمد شحرور. لم أكتفي بذلك، فبدأت أشتري كل مؤلفات الدكتور محمد شحرور وكلها قرأتها، ثم بدأت أفتش عن من يكتب نفس هذه الأفكار أو عنده نفس هذه الرؤية، وهكذا توصلت إلى نيازي عز الدين، جودة سعيد، جمال البنا.
هؤلاء كلهم كانوا من هذا الفكر المتفتح أو الرؤية الجديدة للدين. ووجدت أن الدين جميل جدا، ويريد سعادة الإنسان، يريد له الفرح، يريد له الهناء، يريد له الراحة. فلماذا يصعبون علينا الدين إلى هذه الدرجة؟ بدأت أدرس القرآن. علمني دكتور شحرور كيف أدرس القرآن. وعندما بدأت أدرس القرآن أخذت أكتب مواضيع كثيرة من القرآن، مثلا الطلاق، الربا، الإرث، التبني، كثير من الأمور التي نتساءل عنها بدأت أكتب عنها مقالات. وهذه المقالات بدأت أرسلها بواسطة الإيميل إلى الأهل والصديقات وكذا، لأن هذا هو محيطي يعني. ولم تخطر على بالي فكرة طبع الكتاب، حتى شجعني بعض الناس كثيرا على طبعه في كتاب، طبع هذه المقالات في كتاب. وفعلا يعني بمساعدة البنات وكذا يعني صار الكتاب جاهز للطبع وطبعناه. ثم بعد ذلك أيضا طلب مني أن أعمل له ترجمة بالإنجليزية، وكذلك صارت عندي طبعة عربية وطبعة إنجليزية. عندما بدأت أرسل المقالات كان رد الفعل متباين طبعا. قسم من الناس كانوا يعني مندهشين وفرحانين جدا كأنهم مثلي، يعني كانت هذه الأسئلة في بالهم وقد جاءتهم الأجوبة، وأجوبة مريحة لأنها معززة بالآيات القرآنية. وقسم منهم كانوا يجون إلى البيت ويعني يفتحون المواضيع معي وأحاول أن أشرح بقدر الإمكان، يعني كان يعني التفاعل جيد جدا. قسم بالعكس يعني كأنه أصيبوا بصدمة، لأنه يعني عمرهم كله كانوا يعتقدون شيء، وهذه جتي المعلومات الجديدة صدمتهم صدمة كبيرة. وطبعا أيضا كانوا يعلقون تعليقات يعني مستفزة وقوية وكذا. مع هذا أنا يعني طبعا أتقبل، لأنه أنا متأكدة أنه هذا الفكر يعني راح يجابه كثير من الصعوبات، أو الناس يعني ما متعودة على هذا الشيء. لكن يعني شيئا فشيئا يعني رأيت التأثير كان جيد جدا. وحتى اللي كانوا قبل يعني رافضين تماما كلامي بدأوا يلينون قليلا. فلذلك يعني يعني فرحانة أنه هذا الكتاب كان جيد، مع أنه أنا أبداً ما كنت يعني أريد من عنده أي ربح مادي، وفعلاً ما حصلت أي شيء مادي من عنده، مجرد أنه حبيت أنه هذا الفكر ينتشر. الصعوبات اللي لاقيتها يعني نوعين من الصعوبات. أول صعوبة هي أنه لم أجد يعني أي دار نشر تقبل طبع الكتاب، لا في العراق، وطبعاً في مصر أيضاً حاولت. لذلك لجأت إلى أمازون وطبعت الكتاب في أمازون. والصعوبة الثانية هي يعني في بعض الأحيان تأتي تعليقات أو ردود من قسم من المتزمتين، لأنه أنا عندي يعني صفحة في الفيسبوك وعندي بلوج، يعني نشيطة بالميديا. فتجيني طبعا يدخلون على صفحتي كثير من الناس ما أعرفهم، يعني هي بابليك، فتجيني ردود مستفزة جدا وعبارة عن شتائم، لأنهم ما يعرفون يجادلون يعني فكر مقابل فكر. حبيت أني أقول لكم أنه أنا حضرت الريونيات اثنينهم
السابقة وتونست يعني بيها، وشفت هواية ناس صار لي سنين ما شايفتهم. ويعني أشكركم جدا جدا على يعني إنه حبيتوا تشوفون هذا كلامي وهذا الفيديو، وتونسوا كلش هواية، لأنه حرامات أنا هسه ذكرياتي عن هاي اللقاءات السابقة مستحيل تنسي، والصور مالتها إلى الآن محتفظة بيها. فأريدكم أنتم همين تونسوا، وحتى لو فكركم مو مثل فكري أنا ما يهمني، المهم إنه نلتقي ونشوف بعض وكذا. أنا متأسفة جدا هالسنة ما قدرت أجي، بس أنتم تونسوا، وإن شاء الله يكون لقاء ناجح.